السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين ومتتبعين، جيت نشارك معكم هاد la vidéo هذا اللي داير واحد الضجة في اليوتيوب وفي الفيسبوك ايضا، ان اللي عنده هاد الدرهم ديال الكرافاطة هادي كما كتشاهدوا معايا في la vidéo، درهم كرافاطة مكتوبة فيها 1384. هادي تقدر تغير الحياة ديالك في 2024، واللي هي سوية 2000 درهم. هذا القطعة النقدية اللي كتشاهدوا معايا، قطعة نقدية من فئة درهم واحد كتساوي 2000 درهم. اللي عنده بحال هاد القطعة النقدية هادي يكتب لينا في التعليقات ويصيفط ليا في الخاص، نقدر ندير معاه شي تاويل نشدها عنده. كما كتشاهدوا تكون فيها 1384. اما بالنسبة كاينه واحدة اخرى، هي كرافطة نيت ولكن فيها 1965. هذه غلط، فيها 1384. كما كتشاهدوا كتبان شوية في la vidéo، ما كتبانش بزاف، هي ما كتعطيش الكحوليه كما كتشاهدوا. اما الاخرى اللي 1965 كتعطي الكحوليه، هي نقره، ولكن هي هذه كتبان شي حاجة اخرى كما كتشاهدوا. درهم كرافطه. نتمنى تبارطاجيو la vidéo. تبارك الله عليكم.